أنا سبحانك اللهم وبحمدك أتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك نشاء التحيات لله والصلوات الطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دعاء مسؤول اللهم إني ظلمت نفسي ذنوبا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم। মাশাআল্লাহ, অনেক সুন্দরভাবে আপনাদের যে সকল বর্ণনা দিয়েছে আপনারা অবশ্যই শুনলেন।